نحتاج هنايا واحد 250 غرام ديال اللوز، بغينا نصايبو بها البريوات ان شاء الله باذن الله. غادي نديروهم في واحد الكاسرونه كيما تشوفوا. غادي نزيدو عليها الماء مغلي، غادي نشعلو عليه طلع ليه الهليه. نوريكم الطريقه باش كنطبخوها. بالنسبه لنص كيلو ديال 4 كيلو ديال اللوز كنحتاجو نص كيلو ديال الورقه، الا نخرجوا منها البريوات ولا السيكار. هاد الورقه غادي نخليوها هكا في الميكا في الثلاجه حتى نفسخو اللوز ويجلس حتى ينشف عاد نقومو بالطحن ديالو ان شاء الله. غادي تشوفوا معايا الطريقه كيف كنفسخ لنا اللوز. هنا البنات اللوز كي تشوفوا طلع الغليه الاولى طفيت عليه. الا بقى تيغلى في وسط الماء احمر اللوز تيولي لينا احمر. غادي ندوزو نفسخوه ان شاء الله باذن الله. الطريقه باش غنفسخوا البنات غادي نشوفوا هنا هاد الخناشي، واخا يكونوا مكتوبين دوك الخناشي ديال الثوب ها هما. نحاول تكون شويه غليظه نكتها. غادي كلها ندلوها نزلوه كله في الخنشه ونحاولوا نبداو هكا كندعم بهاد الطريقه. يتفسخ لينا اللوز مره واحده. وتنحيدو وما تيبقاش تيولي لينا اللوز حمر. اذا تعطي في سورتو ملي ما تيكونش اللوز محمر، ملي كتعطي في البغيوه ولا في الكعبه ولا في السيجار تتبان لك حمرا من الداخل. راه من هذا الشيء علاش تكون حمرا. شوفوا البنات اختي دابا غادي تشوفوا غادي نزلو كله. ها نتوما البنات ها هو مفسوخ وناضي. ها يعني كيبقى الا القليل هو اللي كيبقى. ها نتوما معذره كان تيبان الفيديو بالبيض والكحل. يمكن وهكا غادي نبقاو تنقيو نهزو اللوز هو اللي بينا نهزو ناشف وبيض كي كتشوفوا البنات. ها هو يعني غتلقاو الا القليل اللي مازال ما تفسخش. ها هو كنحيدو الزبل هو اللي كنحيدو كنقيو. وهكا غادي نستمروا حتى نقيو اللوز ديالنا. وغادي نوريكم نفرشوه نخليوه حتى ينشف على خاطر هو اصلا هكا راه ما تيكونش شارب الماء بزاف. هنا هاد اللوز ديالنا ها هو كملناه. ها
ها القشور ها هما غنلبسهم ونطحنهم حتى هما. كيليقوا ليا الكيكه، كيليقوا شحال من حاجه باش ندير بهم لوغو، كيجيو رائعين في المذاق حتى هما ما غاديش يطيبوا. ها هما البنات، وهاد اللوز ديالنا هو غادي نخليوه ينشف، غادي ندوزو نصايبو به السيكار ولا البريوات. هنا البنات غادي نفرشوا لهاد اللوز، غادي نفرشوا ليه في الطاوه ونخليوه ينشف على خاطرو. هنا بيان سور ما غاديش نشعل ليه الفران، غادي نخليه ينشف باش الا درنا البريوه ولا السيكار ولا الكعبه ولا داكشي اللي بغينا نخدموه ما كتجيناش فيها ريحه الغمال، يكون اللوز ناشف. رغم ان هذا اللوز الطريقه باش كنخدمو راه تيبقى ناشف، ما تيكونش دخل ليه الماء بزاف. انا كنصحكم البنات بهذه الطريقه، اسهل طريقه لقيتها انا التنقيه ديال اللوز. وبقاو معنا تنصايبوا البريوات تاعنا ولا السيجار. السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال بصحه جيده وعواشركم بركه بالصحه والسلامه وما تمنيتو ان شاء الله. واللي جديد في القناه مرحبا به، واللي قديم مرحبا به. وراني فرحانه بزاف بالكومونتير ديالكم والتعليق ديالكم كيفرحوني، يا زينين يا خايبين كيفرحوني. هنا البنات اللوز دهنتو بالزيت وبغيت ندخلو يتحمر، ما بغيتش نقليه في الزيت، دهنتو بشويه تاع الزيت وندخلو الفران يتحمر من الفوق ومن التحت على درجه حراره 250 درجه. غير يبدا يشم العافيه ونقصها، غير يشم العافيه ونقصها باش ما يتحركش ليا ويجيني اللوز فيه البنات الحراك. غادي نديرو في الفران في الوسط. ها نتوما البنات كيبان لكم يمكن الفران غادي نديرو في الوسط، راه كيبان. ما غنديروش الفوق، ما غنديروش الفوق، هكا في الوسط. وما حتى هو كيتحمر وانا كنقلب فيه، ما حتى هو في الفران. غادي ندوز نوجد معكم القوام ديال البريوات اولا السيجار كي قلنا. هنا انا الزهر ما كانش عندي، يلا شريته غادي نخويه في القرعه ديالو. مشيت نشريه، لقيت شي حويجات عجبوني خديتهم. خديت معايا هادو ديال البيض زوينين كيحافظوا على البيض ما يتهرسش، رائعين. انا مسحي يديا من الزيت ونرجع معكم تشوفوا. البلاصه منين شريت الزهر لقيت واحد السيد حداه كيبيع هاد البواطات، عجبوني بزاف. كاينين دوطخ بواط ولكن هادو سبيسيال، يعني على سبيسيال. هادو ممكن تستفوا البيض، ممكن تستفي البيض هكا، تتهز 12 بيضه وتسدي عليه يلا حليتها في حقه ما حليتهاش عنده. المهم زوينه تسد ولا كاع لا تسد راها زوينه، مازال ما عرفتهاش كي تتسد. وتعاودي تعمري القرعه وتحطيها فوق منه. لقيت لي بواط اخرين مقببين من الفوق فيهم الفصاله د البيضه، يعني امبوسيبل تحطي بواطه فوق بواطه. هادو يهزوا حتى ل3 البواط، كل بواطه فيها 12. عجبوني بزاف وخديتهم، باقي غادي نمسحهم. هادو لقيتهم، لقيت هاد المعلقه بعدا العود كتليق ليا عندي، ولكن عندي كبار. هذه في القياس كتليق ليا المقله، خديتها هاد البلاصه هي نديرها فيها. وشريت واحد المقياس خاصني، ها هو
حيت ملي كنبغي نقطع الورقه د البسطيله كنقطعها بالمقص الكبير، تيجي كبير بزاف، تيبدا يبرزطني. شريت هذا على القياس تاع الورقه، وشريت هادو تحرقوا ليا البنات، هادو زوينين زوينين زوينين. الاشاره هذا شريته ب5 دراهم. شريت هادو، هاد السبينيات صغيورين مقددين. انا نورمالمون ما عمر كان عندي هادشي صغيور، حتى درت اليوتيوب عاد بديت تنقلب عليه. ملي تنقلب عليه مع الكونفينمون السلعه ما داخلاش، قليله السلعه. ها هما سدهم ليا بالسكوتش باش ما يتهرسوش السيد. والله الا خديتهم بثمن خيالي. اش نقول لكم، 2 دراهم. هادو ب2 دراهم، غزالين غزالين غزالين، عجبوني. هادو فاش نبدا نحط المكونات وتشوفوهم في اليوتيوب. هادو زوينين زوينين بزاف. مشيت بغيت صغار منهم ما لقيتهمش. هادو حتى هما عجبوني، كيتحطوا عليهم لي طلا. بحال دابا الا كنتي دايره الزلافه ودايره فيها الباتور كتطربي فيها البيض، كديري هذا تحت الزلافه، ما كتبقاش تقرقب قرقب هكا. كتكوني الزلافه حفظتي عليها والصداع ما كاينش. ايوا هادشي اللي شريت انا دوزتو معكم، وندوزو نكملوا معكم الفيديو ديال البريوات اولا السيجار. مازال ما عرفتش اش بغيت ندير، اما البريوات اما السيجار. المهم بغيت ندير شي حاجه. هنا البنات ما حد اللوز كيتحمر، كندوزو نوجدو داكشي اللي غادي نحتاجو ملي نكونو كنلويو البريوه. هنا غادي نديرو واحد المعلقه تاع دقيقه الفورس، وغادي نحركوها بشويه الماء. هانتوما البنات، معلقه راه الا خصنا داك الساعه كنزيدو باش كنلصقوا البريوات. كنديرو فيها واحد شويه الماء، كنحركوها بالفورشيت. كي شفتوا البنات، ها القوام ديالها كي تيكون، ها هو راه باقي كيتعقد شويه. كتبقاو تتحركوا هنايا بالفورشيت، ما كيبقاوش فيها دوك الحبيبات. هي باش كنلصقوا، لان البيض الا لصقنا به كيدير رغوه في القلي. ملي كتكونوا كتقليو البنات كتبدا تطلع لكم الرغوه في القلي، كتقولوا منين جا هذا القلي. هو راه منين جات هاد الرغوه اللي كتكون الفوق، هذيك الرغوه باش تعرفوا البنات راه من البيض. بخلاف الا درتي الدقيق ولصقتي به راه ما كتطلعش الرغوه. الا ردوا البال، اللي ما ردش البال يرد البال. اللي كنعرف هاد القضيه راه هاني واللي ما عرفهاش هاني قلتها البنات في الفيديو ديالي. هاني درت هاد الاشاره هنا. هانتوما حركت هذا باش غنلصق، وغادي نخليه على جنب. هنا غادي نحتاج المقص اللي شريت، هو راه غسلته ومسحته حيت ما بغيتش نلويهم وانا واقفه، غنلويهم وانا جالسه. هنا البنات غادي ندوزو نقطعوا الورقه. ها هي الطريقه باش كنقطعوها، كنكونوا تانيينها هكا على جوج وكنقطعوها منصه. ها هي البنات، هنا كنحاولوا نحيدوا هادشي اللي كيكون مشنتف، باش ما كيديرونجيناش. غادي نحيدوه من هذه ومن الاخرى. ها الاخر ها هو البنات،
غادي نحيدو هادشي. انا درت معكم المراحل دقه دقه. هنا اللوز كي قلت لكم راه كيتحمر، انا كنوجد دابا داكشي اللي غادي يخصني. هاد الميكا غادي نقطعها نحلها، هي فاش غادي نبقى نست في البريوات ونغطي. كنقطعها هكا. سمعوا اللوز البنات، راه اللوز تيتحمر، تيجي رائع في الفران، احسن من القلي ديال. ولكن كي قلت لكم كيسخن الفران كنخشيو اللوز كيبان لكم بدا كيتحمر. هانيك ها هي حليتها باش كندير فيها ديك الورقه، او ميم طون كندير فيها. ها نتوما البنات هذه كنقسمها على سا ديبون قداش بغيتو نتوما هادوك البريوات، ولا قداش بغيتو البريوات، ولا قداش بغيتو السيجار. الا بغيتو السيجار كبار هذاك تيتقسم على النص، بغيتوهم تنديروا واحد على واحد باش كيجيونا قياس واحد. هانتوما البنات هكا. هذه دابا كنقطعوها على 3، يعني هكا وهكا. كنحاولوا نتلتو الورقه. هانتوما البنات كنحاولوا هكا نتلتو الورقه وتنقطعوا. هنا البنات وجدنا هاد المثلثات ديالنا ديال الورقه. ها هي غادي درناها في الميكا باش تبقى رطبه. ها هي غادي نحطوها، وغادي تشوفوا اللوز ديالنا راه تحمر، جا رائع احبابي واحبابي وصحابي. انا نجبد لكم تشوفوا اللوز. ها هو البنات، ها اللوز محمر. انا بغيت البريوات باللوز محمر كيعجبوني. ها وراه مازال كنمسحو. شتي هاد 2 معالق ديال الزيت فاش تحمر ومازال كنمسحو. ها هما البنات راه كيجي رائع. ايوا غندوزو كي شفتوا انا وجدت هاد الشيء. نحط المقص، نحط الورقه، نحط الميكا اللي بغيت نستف فيها البريوات. ها هي غادي ندي هاد الشيء نحطو في الطبله ونطحن معكم اللوز. هنا البنات كملت الشكل ديال اللوز ديالي لا فورم اللي بغيت ندير. غادي ندوز نصايب معكم دوك اللي بغيت نصايب هنا نيت. كي شفتوا ها الورقه ديالي ها هي وها. غادي نحط الكاميرا تشوفوا هنا. غادي نجبد الورقه بشويه بشويه البنات، حيت ما يمكنش غادي نجبدها كلها غادي تخسر. وغادي نديرو البلاصه الحرشه هي الفوقانيه. هانتوما البنات غادي نحاول نفك هاد الورقه دقه دقه، ورقه بورقه، ما حد ايديا نقين. هادشي اللي جبت بعدا نفكو وحده وحده. ديما كي قلت لكم البنات البلاصه الحرشه هي الفوقانيه باش ما تجيناش، هي اللي غادي نحطو فوق منها الحشوه. الا قلبنا الورقه غتجينا السيجار حرشه من الفوق، دوك الحبيبات باينين فيها. هانتوما البنات هانتوما البنات كي قلنا البلاصه الحرشه هي
نتمنى يكون تيبان لكم. خسرات ليا الكاميرا البنات، سامحوني. ها نتوما هاد الطريقه ديال اللف ديال السيجار. انا ما غاديش نلصق دابا البنات، غنخلي حتى الاخر ونلصق باش ما نبداش نجلخهم بالدقيق. كي شفتوا هانتوما نتوما كدوروا كتحاولوا تقادوا يديكم، كيجيو البنات رائعين شكلا ومذاقا. انا حاجه وحده اللي ما درتش البنات هو انني ما خليت شويه ديال اللوز باش نبسبسهم في الاخر، ولكن غادي نزينهم، غادي نمرمدهم في شويه ديال البنه كتجي. وما تبخلوش علينا باللايكات، واللي ما مشتركش في القناه يشترك فضلا وليس امرا. هانتوما البنات راه ما كنحطو، كنزيدو الحشوه بواحد 4 سنتيم لداخل، كنجرو الجناب وتنهزو هاد البلاصه وتنحاولوا نحلوا العقده ونجمعوا الذره. ديما يدينا مجموعين البنات على البريوه، ولا من بعد ان شاء الله غادي ندير معكم البريوه، ولكن غادي نديرها باللوز ما محمرش. هانتوما نعاود لكم المقادير البنات. انا شاريه نص كيلو تاع الورقه، ما غاديش نكذب ونقول لكم درت الورقه وراه معكم في القناه. انا جو سوي با بروفيسيونيل، انا غير داكشي اللي كنعرف واللي علمتني ميمتي الله يخليها ليا هاني كنديرو معكم، ولكن كيجي رائع. ديما تنقلبوا الورقه البنات. هانتوما يعني طريقه سهله وسريعه، وكلشي يقدر يعني اللي تشهى سيجار ولا بريوات راه غادي ساهل ينوض يديرهم، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. نكمل هادو ونلصقهم معكم، عاد ندوز انا نكمل الاخرين بوحدي. وغادي ندير معكم حتى القلي. انا اعوذ بالله من قلت انا غادي تهنيني الماكينه، غادي نقلي في الماكينه ونتهنى، هي اللي غادي تهنيني. ما فيا ما نقص نقلي في الطاوه. غادي ندير واخا الماكينه تستهلك الزيت، خصني ليها يطرو ديال الزيت، والطاوه تتهني ماشي مشكل. غادي نجبدو ديك الماكينه باباها ونخدموها. ثم بقات لينا وحده من هاد
يعني الفيديو البنات راه درتو لكم ساهل وباين لكم بين عينيكم حتى حاجه ما مضره. هنا بقات لينا هذه هنا. غادي ندوز نلصق معكم هادو البنات. هانتوما كندهنوا هنا بالدقيق اللي صايبنا، وكنحاولوا ديك البلاصه اللي فيها الدقيق نديروها هي الفوقانيه باش ما تلصق ليناش في المكان اللي بينا نحطو فيه. البنات ممكن يبغي يخليهم هكا في الكونجيلاتور حتى لساعه بساعتها عاد يقليهم، راه ممكن الساعه كتجبدوهم تقليوهم ودير لهم تغطسوهم في العسل ديك الساعه. حاولوا تورفوا على ديك لابوين تاع البنات، ولا اللي بقات ليه هكاك يقدر يقطعها. وهكا غادي يكونوا وجدنا هذوك السيكار ديالنا هما فين مستفين البنات. شفتوهم ها هما فين مستفين، نستفوهم هكا وحده وحده حتى تنكملوا عاد نبداو القلي ان شاء الله باذن الله. بقاو معنا ما تصابيوش. هنا البنات كملنا لي سيكار ديالنا كي شفتوها هما استفناهم كاملين. فرشنا الميكا ونعاودو نلفوها عليهم البنات. وغادي ندير التبصيل محال يدخل ليا هنايا، الا ما دخلش داخل ها هما غادي نخليهم هنايا واحد شويه في الثلاجه يشدوا روحهم وندوزو نقليوهم ان شاء الله باذن الله. وغادي تشوفوا معنا طريقه القلي. كنقليوهم سخون العسل درناه من قبل، من بعد ان شاء الله انا صايبته من قبل احبابي، من بعد ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه كيف كنصايبو. غادي نخشيوهم في الثلاجه حتى يوقفوا شويه عاد نبداو القلي ان شاء الله. هنا البنات كملنا لي سيكار ديالنا كي شفتوها هما استفناهم كاملين. فرشنا الميكا ونعاودو نلفوها عليهم البنات. وغادي ندير هاد التبصيل محال يدخل ليا هنايا، الا ما دخلش داخل ها هما غادي نخليهم هنايا واحد شويه في الثلاجه يشدوا روحهم وندوزو نقليوهم ان شاء الله باذن الله. وغادي تشوفوا معنا طريقه القلي. كنقليوهم سخون العسل درناه من قبل، من بعد ان شاء الله انا صايبته من قبل احبابي، من بعد ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه كيف كنصايبو. غادي نخشيوهم في الثلاجه حتى يوقفوا شويه عاد نبداو القلي ان شاء الله. هنا البنات درنا الزيت ديالنا تحمى في الماكينه. راه كلشي تيعرف يدير الزيت في الماكينه ويشوف النيفو ديالها حتى تسخن. وغادي نستف السيكار في الشبكه. كي وريتكم البنات السيكار درتو في الثلاجه حتى تجمع. دابا غادي نستفو في الشبكه وننزلو في المقله. نستف القياس بالقياس.
ها نتوما البنات، ها هو انا ستفت الشبكه كلها. انا تتنفعني هاد الفريتوز كندهنا. علاش انا ما بغيتش ندير شي طاوه ولا شي كاسرونه. درت الفريتوز ونقلي في خطره واحده 2 قليات احسن من 4 القليات. كنتسناو الزيت ديالنا تسخن ونهودو فيها الشبكه ان شاء الله. هنا البنات الزيت ديالنا درناها سخنات. الشبكه عمرناها بالبريوات سيجار باردون. ها هي غنسلوها هنا غنخليوها طيب. غنخليو السيجار يطيبوا على خاطرهم. وغادي نجيبو شي طاوه فين نديرو العسل. ولا نديروهم في جبانه. العسل خصو يكون بارد البنات. العسل انا راه مصايبه على تيساع البنات. راه كندير لترات الماء في قلب ديال السكر وكنلوح الزعتر والقرفه والقرنفل وشويه المسكه الحره و لي طرونش ديال السيترون ولا ديال التشين ولا ديال الليمون. واش قلت معكم؟ وشويه ديال الزهر وشويه الزعفران الحر. ومني كيطيب تنقبط معلقه ولا 2 معالق تاع العسل الحر. نتوما علاش قدرتوا وتنحركها. المهم غادي ندير معكم العسل ان شاء الله. هنا انا صايبته وجدته، ها هو غادي نخويه هنا باش نطفي فيه السيجار. هنا البنات، هنا الحباب تقلاو البريوات ولاو شهوه منهم. لا كولور ديالهم كتحمق. انا بصراحه البنات كتهنيني هذه الماكينه. انا نهز لكم وحده وتشوفوها. كتهنيني هذه الماكينه، كتهنيني بزاف. يعني في بلاصه ما غنبقى نقلي شوي بشوي كنهبط على هانتوما البنات. هاي كتطفى في العسل. هنا كنكون موجده دابا كنهزها باش هانتوما البنات كنهز. ها هي كتقلات. كنهزها هكا تتصفى من الزيت. وتنزلها في خطره وحده في العسل.
وكنعاود نحط الشبكه عاليه حتى نستف فيها داكشي الاخر ونطفي هادو مزيان في العسل. كنزلهم حيت خصهم ينزلوا وهما سخان. نقلي الاخرين ونعاود ندير لهم البلاصه هنايا مع هادو حتى هما يتعسلوا، ومره كنرجع نقلب هاد السيجار وسط العسل. شفتوا البنات هنا عندي جوج قليات ما فتهمش وكنزل هانتوما وتنخليها تقلى على درجات 190 درجه. هنا البنات وجدت لينا الشبيكه ديالنا الثانيه ديال لي سيغار. هنا غادي نزيدو غادي نطفيو الماكينه كملنا، غادي نزيدو العسل غادي نحيدو علينا هاد الفريتوس ونحاولوا ننزلوا هادو اللي درنا لتحت. ما حطهم سخان هانتوما ومره كنرجعوا نقلبوا دوك اللي الفوق كنزلوهم لتحت واللي لتحت كنطلعوهم للفوق وتنخليوهم واحد 3 سوايع ولا 4 ونرجعوا نوريكم النتيجه ان شاء الله باذن الله. الفيديو طويل ولكن غادي تسامحونا عليه وتتبعوا المراحل دقه دقه، لان فريمون حقيقه هاد السيجار كيجيو خياليين البنات، كيجيو غزالين. هانتوما والعسل البنات ملي تيبقى تنصفوه وتنديروه في قريعه ونعاودو نديرو فيه وحدين اخرين. ملي نصايبو البريوات غادي نعاودو ندوزوهم في نفس العسل ان شاء الله باذن الله. النتيجه غادي تشوفوها معنا ان شاء الله من بعد واحد 3 سوايع ولا 4 تيبرد العسل، لان العسل راه سخن بالسيجار. هنا البنات كي شفتوا صفيت غير القياس
باقي بغيت نخليهم. هانتوما باقي سخونه، صفيت غير القياس اللي بغيت نحط دابا. كنديرو الصفايه وكنحطوه، نحطو تحت منها شي حاجه، ونحطو دوك اللي بغينا نقدمو. هانتوما البنات انا بغيت نقدم غير هادو كتشوفوا. غادي نزينهم بشوي ديال الزنجلان. انا كيعجبني داك الطعم ديال الزنجلان شويه محمر. هذا راه بقى عندي محمر. هانتوما البنات كيعطيو واحد النتيجه رائعه، واحد الطعم رائع، احسن من الى زينتهم باللوز. انا عندي الجنجلان هنا منقي ومقاد. واحد الطعم كيجي خيالي يا البنات. الله يخليكم البنات، فضل منكم، الله يجازيكم حبابي. اللي عجبو الفيديو ما ينساش عارفه لكم الاشتراك مع طرق زر الجرس واللايكات. وهذه هي نتيجتنا. هانتوما بعد التزيين بالسنجلان ها هي النتيجه ديالنا. كيجي رائع رائع رائع. بالصحه والراحه، والى الوصفه القادمه ان شاء الله باذن الله. ما تنساوناش كي قلت لكم حبابي، ما تنساوناش من الاشتراكات وتفعيل زر الجرس واللايكات. ومع السلامه، احبكم في الله. تيتقرمشوا كيجيو رائعين. جربوهم احبابي، جربوهم وتفكروني. غزالين شو اللوز محمر.